ما اكون انا امه لمعتز افندي فما برجع له خيرية مرة ثانية. وليش بقى يا فهمندر افندي؟ لك شبنا فريال خانم، شبنا صار شوية حكي عليها. شوفي ولي فوزيه، اذا بقى تجيبي سيره خيرية بالعاطل على لسانك بدي اقصلك اياه وما تلومي الا نفسك، ورجلك هي بكسرها اذا بدها تخطي عتبة البيت، فهمتي ولا لا؟ اسمعي فريال خانم، انا ما دخلني بالحكي اللي عم ينحكى، انا عم اقول لك شو عم يحكوا العالم بعد ما جوزها طلقها. اول شيء هو ما جوزها لانه ما لمس اصبعته، وثاني شيء اهلها هن اللي قلعوه لانه ولد ما بيفهم بالاصول، وثالث شيء وهذا هو الاهم، اللي بده يجيب معدل خيرية بدي اقص له لسانه من شرشه. علام لك اختي، البيت بلا رجال معرض للسرقه على طول. مين بده ينط علينا ويسرقنا؟ حارتنا امان وعنا حارس. الاساطيح الفلتانه، الحرامي بنط من اسطوح لاسطوح ومن حارة لحاره. انا بقول انه تزركي عصام شوي، بركي بيرجع على بيته، يا اما طالعي برات البيت. طالعه؟ إيه لك لك، لانه هو مأمن انه مرته عندك، ولذلك عم يروح ينام عند حماته، او بتجوزي معتز وبتخليه ساكن عندك. مين بدي جوزه يا ام زكي؟ خيرية شبهها ما عادت مرتبطة بحدا، يعني يتجوزها شو فيها؟ ليش لا؟ اليوم بدي احكي معه وبدي دق الحديد هو.